اسمي دينا هشول من الناصرة، عمري 28 سنة. أنا حاليا طالبة دكتوراه في التخنيون بمختبر الأبحاث تابع لبروفيسور حسام حايك. إحنا عمليا فرقة أبحاث كتير كبيرة، حوالي 30 واحد. موضوع البحث تبعي بالنانو تكنولوجي، في كتير مجالات بحث في المجموعة تبعتنا. عم بحاول أكتشف كيف الخلايا السرطانية بتتواصل مع الخلايا من جهاز المناعة، وبالأخص أنا عم بدرس المواد المتطايرة volatile organic compounds. واحدة من الشغلات اللي كتير حلوة اللي بحبها هون إنه أنت محاطة في ناس رائعة، ناس مبدعة، ناس جدا ذكية. فالمهارات هاي إنك تشتغل في إيديك، تعرف تدير تجربة، تعرف تطلع على تبني تجربة وتطلع على تجربة بشكل ناقد وبشكل بشكل كامل. هي طبعا مهارات اللي مش شرط تكون عندك من البداية، بنفع تطوريها من خلال الشغل في المختبر. مسيرتي للدكتوراه ما كانتش كتير واضحة بالنسبة لي. بس خلصت مدرسة ما كنتش عارفة أنا شو بدي أصير. الإشي الوحيد اللي كنت أعرفه عن حالي إنه أنا بحب الكيمياء، بس ما كانش في عندي فكرة كليا إيش أنا حابة أساوي في حياتي. بناء على رغبة أهلي أنا فتت على التخنيون أتعلم هندسة كيميائية. ففتت وانصدمت صراحة في الحياة الجديدة اللي واجهتها. أكتر إشي ضايقني إنه أنا حسيت مش هذا الاشي انا اللي بدي او بحب اتعلمه. اول سمستر انا فشلت تقريبا في كل كورساتي. بتذكر لليوم اخذوني الاداره على جنب وقالوا لي انه اذا انت بتحبي تكملي في التخنيون ما بنفعش يكونوا هيك علاماتك، واذا ضلوا هيك علاماتك إن احنا بنضطر نقول لك باي باي. أخذت قرار إنه خلص أترك أنهي كل شيء وأطلع. الاعتراف بالفشل هو شعور جدا مش حلو. في أهلك اللي بدهن إياك تضلي في هذا الموضوع، يمكن عشان الإشي قريب على البيت، يمكن عشان المحل التخنين هو محل كتير مرموق. زي كأنه خيبتي أمل أهلك، خيبتي أمل حالك فيكي. انتقلت على القدس وبلشت حياة جديدة غاد. تعلمت هندسة أدوية، صيدلة، وحبيت كتير الموضوع. مع هذا ما لقيتش حالي في قاعة عم بدرس بكتب عشان بس بالآخر أنجح في امتحان. نقطة التحول في حياتي كانت بآخر سنة في اللقب الأول. عملنا مجبورين نعمل زي فاينل بروجكت، وبلشت أشتغل على موضوع بحث. ووقتها خلص قلت واو، هذا المجال اللي بيناسبني. هون أنا عم بقرأ وبدي أزيد المعلومات اللي عندي عشان أصل لجواب لسؤال اللي أنا مش عارفته. فلما لقيت ممكن تقولي الشغف، شغفي في عالم الأبحاث، انتقلت من بنت اللي بتجيب علامات نص لبنت كتير متميزة. قديش قدراتك بتتغير لما انت بتحبي شو عم تعملي. دائما انا كان عندي فضول. انا بنت صغيرة كل ما كنا نروح مشوار مع امي وابوي بالسيارة، انا بالنص اسأل ماما ليش هاي هيك، بابا ليش هاد هيك. أنا كنت في مدرسة من أحسن المدارس في الناصر. كل الوقت إحنا في الحصة عم نتعلم بشكل نظري. فهاي الطريقة من التعليم بحسب رأيي بتقتل الفضول عند الطفل وهو صغير. مع آخر سنة في اللقب الأول أنا دغري فتت على مركز في القدس اللي بيعمل تجارب بالكيمياء وبالفيزياء وبالبيولوجيا. اللي بيجوا طلاب مدارس بيجوا على هذا المركز يوم نهار كامل وبيعملوا تجارب. فلما احنا بنخلي الأولاد الصغار والطلاب الصغار كمان يحتكوا في شغلات اللي هي ملموسة أكتر، فهذا الاشي بنمي أكتر عندهن فضول أكتر ورغبة أكتر إنه يتعلموا. أنا حتى في اللقب الأول مزبوط أنا نجحت، بس ما كنتش ولا مرة طالبة متميزة. خلصت هاي السنة وعملت الفاينل بروجكت. دغري أنا عرفت حالي إنه أنا مش رح أروح أشتغل في شرك، ومش رح أدور على شغل، لأنه أنا بدي أضل في هذا المحل، أنا بدي أضل في مجال البحث. فدغري أنا قدمت للقب تاني في الجامعة العبرية.
أو كان في عندي مسؤولين بروفيسورز 2 مسؤولين عني، وكتير كتير كتير شجعوني وقدموني لقدام. لما كنت في اللقب الثاني أنا قلت رح أكمل اللقب الثالث في نفس الموضوع. الجو مريح لإلي، وعندي صار في مقالين علميين. بس أنا بطبيعتي بحب التحديات، بتخوفني كتير، بس بنفس الوقت هيك شعور حلو، يمكن أدرينالين شوي، بعرفش. بس بلشت أدور على مجالات بحث ثانية، وشفت بروفيسور حسام حايك. لما فتت وقريت شوية مقالات اللي نشرها من مجموعة البحث تبعته، كتير حبيت الإشي، وقلت أنا بحب أكون في هيك مجموعات. فبعت له إيميل أسأله إذا في مجال أنضم لفريق الأبحاث، ورجع لي، عملنا مقابلة، سألوني عن حياتي، سألوني شو عملت طبعا، وبحاجة هني ل recommendation letters. فخليت كل البروفيسورز اللي علموني في القدس انه يبعثوا. اول ما حكيت مع بروفيسور حسام ما كانش في عنده محل في فريق الابحاث. مددت اكتر وقت في القدس عشان اكتب المقال تبعي، فقلت ببعت ايميل كمان دور بشوف بخسرش اشي، حدا طلع او حدا خلص، وهاي بالاخر اتفقنا انه ابلش عنده دكتوراه. أول ما فتت، لما كنت طالبة بالتخرين أول سنة، كانوا يحطوا لكل واحد عريف، بمعنى طالب عربي اللي هو أكتر من سنين متقدمة، اللي بحاول يدعم هذا الطالب الجديد. كتير ساعدتني من ناحية الشغلات اللي هي كيف أسجل، كيف أتوجه لناس معينة. كانت تعطيني نصايح كيف أدرس. من جهة واحدة تلقيت دعم، ومن جهة تانية تلقيت انتقادات. واحدة من الشغلات اللي أنا كتير سمعتها في شباك فرص، ولازم كل واحدة تستغله، وإذا بتستغلوش بتروح عليها. كل هاي الشغلات اللي بتسويها حلوة، إنه بالعكس تقدمي وساوي، بس أنت بحاجة يكون في عندك بيت وعيلة وولاد. إذا أنت بدك تساوي بيت وعيلة وولاد، بنفع تساوي هذا الاشي حتى انت طالبة دكتوراه، طالبة لقب تاني، والاشي جدا شائع هون. مش شرط انه اذا هذا القرار بنفع لوحدة، مش شرط الاشي بيمشي علي. في كتير شغلات تعلمتها عن حالي وانت بتكتسبيها في كونك طالبة الألقاب متقدمة. كل تفكيرك بتغير كليا، كيف تتوجه للأمور، كيف تتوجه للمشاكل، كيف تفكري بطريقة ناقضة. أول شيء أنت في المدرسة بتتعلمي كل اللغة التعليمية هي في العربي، وفجأة أنك تتعلمي كل شيء في العبراني، فهاي نقلة. أنا ما كنتش أختلط كتير في ناس من الوسط اليهودي. هنا أنت بتشوف الإشي على حقيقة أول مرة، وبالذات إحنا في كمجتمع كأقلية هنا، إحنا بحاجة نبرز حالنا. عنا قدرات مش طبيعية، قدرات هائلة. الواحد إذا بيفوت على هذا المجال، في كتير أبواب بتنفتح له. أنا جيل صغير أنا برقص باليه. لما بحس إني عم بيأس في عالم البحث، بقفل باب المختبر، بروح برقص. أنا من أم عنيدي، فمع العنادي بيجي إصرار. بنجح مرة بفشل قدامها 10 مرات بالحياة هناك بالمختبر. إذا واحد بده ييأس من أول مرة وثاني مرة وثالث مرة، مش راح يصمد في مجال الأبحاث. إذا حدا بيجي بطلب نصيحة مني، بقوله هل أنت بتتمتع بشو بتساوي؟ إذا الجواب معناته بقوله كل هاي الشغلات، الصعوبات اللي عم تحكي عليها، ممكن معكاش علامات كافية، عندك صعوبات انك ضعيف بالانجليزي، او عندك صعوبات مش عارف تشتغل في المختبر، هاي بتقدر تتغلب عليها. اهم اشي يكون في عندك شغف. الالقاب المتقدمة بتفتح لك هذا الطريق انك تتقدمي اكتر واكتر واكتر. اللي بعرفه انه انا رح اساعد كتير ناس من تجاربي، وبدي افيد العالم بإشي. لما بروح بعرض شغلي بمؤتمر، بشعر في فخر كتير كبير، لأنه أنا عملت عن جد شيء كتير مهم، وبحثي ممكن يفيد البشرية. فشعور
لا يوصف، بالضبط زي شعوري لما أكون على المسرح ومئات الناس عم تطلع علي أنا أرقص.